السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نقدم لكم بيتزا كتجي ما شاء الله بنينة بزاف بالعجين ناجح 100%. كتجي رطبة وكتجي خفيفة ما شاء الله، كتنافس ديال برا. نتمنى انكم تجربوها بهالطريقة اللي غادي نقدم لكم اليوم ان شاء الله. ما شاء الله هي النتيجة قدامكم. نبداو على بركة الله. وبالنسبه للعجين عندي هنايا 300 غرام ديال دقيق ابيض، زيدوا عليه 50 غرام ديال الشعير و50 غرام ديال الفينو، نصف ملعقه صغيره ديال الملحه ونصف ملعقه ديال الزعتر محكوك. وعندي هنايا 80 مليلتر ديال زيت الزيتون، وعندي هنايا ملعقه صغيره مملوءه ديال الخميره ديال الخبز. وغادي نحاول نبسس هاد المكونات مع ديك الزيت. وغادي نجمع هاد العجين بالماء يكون دافئ. العجين خاصو يكون رطب بزاف وما يكونش قاصح نهائيا باش تحصلوا على خفة ديال العجين، والعجين يعني يصدق لنا ويكون ناجح. وبعد ما تجمع ليا العجين كما كتشوفوا العجينه رطبه ما شاء الله. ودابا غادي نسد عليها ونخليها تخمر تقريبا 45 دقيقه. بعد ما دازت المده هو العجين يعني خامر، نضيف له واحد 2 معالق ديال زيت الزيتون وغادي نعجنه المره الثانيه. يعني سر من اسرار النجاح ديال العجين ديال البيتزا هو انه خاصو يخمر مزيان، يعني يخمر لواحد الدرجه وكتعطي لينا ديك القرمشه يعني ورطب في نفس الوقت. وبعد ما عجنته واحد شويه بين يديا يعني غير واحد دقيقه ونص حتى 2 دقائق، وغادي نشكل كره وغادي نخليها تخمر للمره الثانيه ونرجعوا تتمه الوصفه. دابا غادي نحضروا الكروفات في المقلاة. غادي نحطوا واحد 3 معالق ديال زيت الزيتون، واحد 200 غرام ديال الكروفات مقشر، ونضيف له واحد نصف بصله صغيره محكوكه زائد فص ثوم محكوك. وبعد ما نحرك هاد المكونات غادي نحطهم فوق النار. ما نساوش ان يعني انني كنت عصرت واحد نص حامضه فوق هاد الكروفات يعني فاش نقيته. ودابا كما كتشوفوا معايا ولا داك الكروفات اللون ديالو ابيض، ونضيف له واحد رشه ديال الملحه، واحد رشه ديال الكمون، ونخلط دائما بهالطريقه ونطفي عليه لان الكروفات ما كياخذش ديال الوقت نهائيا. نحطو جانبا ونرجعوا للعجين. هو العجين بعد ما خمر المره الثانيه كما كتلاحظوا انه خمر مزيان. وغادي ندهن يديا بالزيت وغادي نقسم هاد العجين على يعني 2 كرات وغادي نشكلهم بهالطريقه. يعني انا في هذا الفيديو غادي نحضر معكم بيتزا واحده بحجم كبير، والعجين الثاني غادي نلفه في البلاستيك وغادي نحطوه في المجمد. الوقت اللي بغيت نحضر البيتزا نجبدو الاقل 3 سوايع قبل ونحضر به البيتزا كيكون عندي العجين واجد. ودابا غادي نرجع لداك الكروفات. غادي نحاول نحيد داك الكروفات وديك لاصوص ديالو على ديك البصله اللي بقات في المقلاة. غادي نضيف ليها لاصوص طوماط اللي غادي نضيف ليها واحد البنه هائله لهاد الصلصه اللي غادي نحطو في البيتزا. عندي هنايا واحد 4 المعالق كبار ديال لاصوص طوماط، وغادي نخلط كما كتشوفوا معايا هاد لاصوص ما شاء الله بنينه بداك المذاق ديال الكروفات. وغادي نحطوه في زلافه صغيره وغادي نرجعوه يعني تحضير البيتزا. عندي هنايا سوفيغيزي بعد ما دهنته بالزيت باش يعاونني انني نبسط العجين بسهوله بالله كما كتشوفوا معايا. اتمنى ان هذا الفيديو يكون واضح. نحاول نسرح بهالطريقه، يعني احسن ما انكم تديروا دقيق لان بهالطريقه كتجي لنا
رقيقه كما كتلاحظوا معايا، وفي نفس الوقت كتعطي ليها واحد القرمشه. وغادي نتقبها هكا اما بالشوكه اولا بهاد الاداه العمليه اللي الثمن ديالها رخيص، شريتو من المحلات ديال 5 دراهم مهم. ودابا غادي نضيف داك صلصه الطماطم فوق هاد العجين، وبعد ما نسرح ديك الصلصه فوق العجين بهذه الطريقه. عندي هنايا علبه كبيره ديال الطون، انا النوع اللي كنستعملو دائما هو جولي. بعد ما حيت منه الزيت كله غادي نحطو فوق العجين ولا صوص، وبعد ما كملت الطون دابا غادي نضيف الكروفيت، نحاول نوزعو تساوي فوق العجين حتى نكمل الكميه اللي عندي ديال الكروفيت. كما كتلاحظوا ان عندي هنايا بيتزا بحجم كبير، حجم عائلي. ودابا غادي نزين بالسوريمي مقطع رقيق كما كتشوفوا معايا. ودابا غادي نضيف واحد شويه ديال الزيتون مقطع، ممكن الاخضر، الا توفرتوا على الاسود يكون احسن. وغادي نضيف دابا الجبن المبشور اللي عندي هنايا واحد 80 غرام محكوك في حكاكه صغيره، ما تحكوهاش غليظه هكا كيجي احسن. وغادي ندخلوها للفران اللي كيكون شاعل وسخون سخون بزاف، مجهد باش تنجح معكم. هي البيتزا بعد ما خدات لي غير واحد 10 دقائق في الفران. ودابا غادي نزيد عليها واحد 80 غرام ديال الجبن موتزاريلا، وغادي نرجعوها للفران غير واحد 5 دقائق، يعني ما كاملاش، غير باش يذوب داك. وما نساوش ان نضيفوا واحد الرشه ديال الزعتر بعد ما نحكوه بين يدينا باش يطلق داك الزيت ديالو ويطلق الريحه زوينه. وغادي ندخلوها كما قلت لكم الفران. هي البيتزا ما شاء الله، عندي هنايا واحد الريحه كتشهي بزاف. نتمنى انكم تحضروها بهذه الطريقه لانها غادي تولي هي المعتمده عندكم، وخصوصا ان العجين فيه داك الشعير عطى واحد البنه واحد خرافيه صراحه. ونقطعها بقطع ديال البيتزا. انا تحصلت على 12 قطعه ما شاء الله كما كتشوفوا. وغادي ناخذ معكم واحد الطرف باش تشوفوا ما شاء الله كما كتشوفوا معايا، يعني داك الجبن دايب ما شاء الله في المستوى والناجحه. هذه البيتزا كتنافس اللي كتباعوا على برا. نتمنى انكم تجربوها بالطريقه وبالنصائح اللي قدمت لكم. وما تنساوش ان الفران فاش كندخلوا ليه البيتزا خصو يكون سخون بزاف، لان ما كتاخذش فيه الوقت بزاف، غير واحد 10 دقائق. يعني خصها دقيقه طيب باش ما تقساحش وتحصلوا على هاد النتيجه. شكرا للمتابعه والى اللقاء.